خيي شو عم بصير معك؟ بتخاف اوقات؟ اللي معاش بده يخوفنا ولا خي حسان؟ يا خيي انا بخاف، انا كل الوقت خوفان، خوفان من الشغل، وخوفان اخسره، وخوفان ارجع على الشارع، وخوفان على اهلي، وخوفان ما يحلوا عني. وبتسالني اذا حاسدهم؟ اكيد حاسدهم. لك على القليلة هن منهم خوفانين. شو اللي عرفك؟ يا خيي على القليلة ما عندهم هم. الجماعة راخينا ناطرين، ناطرين حرب جديدة يمكن، ايه، او يصيروا poster على شي حيط يمكن، بس على القليلة عندهم شي. أنا شو عندي؟ هن عندهم المجد في العلا، أنا شو عندي؟ قط سفرة عند أهلي؟ شو عندي؟ ومجدرة سماح وكبسة بتول. فما أشبني شي. ماشي زيادة عن العادة.